السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لقلوبكم وأرواحكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو عن التعلق، ذلك الحبل الخفي الذي يقودنا دون أن نراه. سنذهب في رحلة في أعماق النفس لفهم أنماط التعلق ومتى نحب خوفا لا حبا، فتابعوا معي. حين نحب ونحن لا نزال أطفالا صغارا، ليس كل حب نعيشه هو حب ناضج، ففي كثير من الأحيان نحب كي لا نهجر، لا كي نرتبط. نمسك بالآخر لا لأننا نراه، بل لأننا نخاف أن يختفي. نصمت على الألم لا لأننا متسامحون، بل لأننا خائفون من أن نترك. نرفض القرب لا لأننا أقوياء، بل لأننا نخشى أن نتورط ثم نخسر. كل هذه الأنماط ليست سمات شخصية، بل آثار باقية لطفل لم يشعر يوما أنه آمن. طفل تعلم أن الحب يأتي بشروط، وأن البقاء مرتبط بالآداء. وهذه ليست رواية عاطفية، بل هذا ما تخبرنا به نظرية التعلق لا تhéorie de l'attachement. عبر حياتنا الارتباط الأول يكون هو الجرح الأول. في الأشهر والسنوات الأولى من حياتك لم تكن تفهم الكلمات، لكنك كنت تشعر بكل شيء. متى تم استجابة لبكائك، متى ابتعد الشخص الذي احتجت وجوده، متى صد باب المشاعر في وجهك لأنك كنت حساسا جدا، متى ربط حبهم لك بأن تكون جيدا لا فقط أن تكون موجودا. ومن هناك بدأت تتشكل نظرتك إلى الحب والثقة والذات. تكونت فكرة ضمنية: هل يمكن الاعتماد على الآخرين؟ هل أستحق أن أحب بلا شروط؟ هل أكون آمنا حين أكون على طبيعتي؟ ولأن الطفل لا يستطيع شرح هذه المشاعر، فهو يخزنها. وهناك أنماط للتعلق سأعرفكم بها. ونمط التعلق ليس فقط كيف تحب الآخرين، بل أيضا كيف تحب نفسك وأنت معهم. النمط الأول وهو التعلق الآمن، وهو من تعلم منذ طفولته أن الحب متاح، أن الحضور لا يحتاج أداء، وأن الخطأ لا يهدد العلاقة. فأصبح في كبره يستطيع القرب دون ذوبان، والاستقلال دون قسوة. لا يخشى الفقد لأنه لا يربط قيمته بوجود الآخر. النمط الثاني وهو التعلق القلق. طفل كان ينتظر الحب، لكن لا يأتي دائما. أحيانا يحب وأحيانا يترك دون تفسير. فكبر وهو يراقب كل حركة، يفسر كل سكوت، ويحتاج تأكيدا مستمرا: هل لا زلت تحبني؟ هل أنا كاف؟ هل ستتركني؟ هذا النمط لا يبحث عن الحب، بل يبحث عن الأمان. النمط الثالث من التعلق وهو التعلق التجنبي. طفل تعلم منذ صغره أن المشاعر مربكة، وأن الاعتماد على الآخرين ضعف. ربما قيل له: الكبار لا يبكون، أو وجه بالحب المشروط، أو وجه أيضا بالاستهزاء به حين عبر عن نفسه. فكبر وهو يتقن البعد ويتقن التظاهر بالقوة، لكنه لا يعرف أن يكون ضعيفا أمام أحد.
وهذا الشخص لا يرفض الحب، بل يخاف أن يسمح له بالدخول ثم يخذل. النمط الرابع من التعلق وهو التعلق المختلط، أو أيضا ما يطلق عليه بالتعلق الفوضوي، وهو طفل عاش في بيئة حيث الحب والأذى جاء من نفس المصدر، يشتاق ويهرب، يحتاج ويغضب، يحب ويؤذي، لا يعرف أين يقف، لأن الحب ارتبط بالألم لديه منذ بداياته. وهنا وجب أن نطرح سؤالا عميقا، وهو لماذا نعيد السيناريو رغم الألم؟ هذا لأن النفس البشرية لا تبحث عن الجديد، بل تبحث دائما عن المألوف حتى لو كان مؤلما. نحن ننجذب لمن يشبهنا، لكن من الداخل نختار شريكا عاطفيا يعيد لنا مشهد الأم الغائبة أو مشهد الأب الصامت، ونعيش الألم ذاته فقط على أمل أن هذه المرة سنحصل على نهاية مختلفة. إنه عقل الطفل العالق فينا يريد إصلاح الجرح، لكن باستخدام نفس الأدوات التي جرحته. فكيف نبدأ رحلة التشافي؟ الشفاء ليس أن تتغير، بل أن تتعرف على نمطك، أن تراه وهو يتكرر، وأن تختار ألا تتبعه. وهنا بعض الخطوات العميقة نحو التشافي. الوعي بالنمط أولاً. لاحظ كيف تتصرف حين تحب. هل تبالغ؟ هل تنسحب؟ هل تختنق؟ هل تتعلق بسرعة؟ هل تغلق قلبك؟ ففي الجواب على هذه الأسئلة يكمن نمطك. ثم بعدها المواجهة مع الأصل. اكتب كل ما تتذكره عن بيئة نشأتك، من احتضنك، من تجاهلك، من قال لك عيب بدلا من أنا أفهمك. العلاقة مع الذات أولا. كن الشخص الذي لم تجده في طفولتك. قل لنفسك الكلمات التي تمنيتها، واسمح لنفسك بأن تكون حساسا مرتبكا غير مثالي. تعلم التواصل العاطفي الآمن. تجرأ أن تقول أنا أحتاجك دون أن تشعر أنك ضعيف، فالحب الحقيقي يبدأ من الشفافية لا من الأقنعة. اطلب المساعدة. فالعلاج النفسي العميق، خصوصا المعتمد على التعلق، قادر أن يأخذك إلى جذورك حيث ولد الألم، وهناك فقط سوف يشفى. وفي ختام الحلقة أخبركم بأن الحرية ليست في اللا ارتباط، بل في التشافي من التعلق المشوه. فالحب لا يجب أن يكون صراعا ولا اختبارا مستمرا لقيمتك. الحب لا يجب أن يشعرك أنك تقاس طوال الوقت، بل أن تشعر أنك موجود، وهذا يكفي. التعلق المؤلم ليس قدرك، بل هو جرح قديم لم يعالج بعد. وفي كل مرة تختار فيها نفسك وتضع حداً لما يعيد لك ألم الطفولة، أنت لا تبعد الآخرين، بل تقترب من حقيقتك. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.